مرحبا بكم مشاهدي قناة شوف تيفي هنا من قلب دوار أيت حمو، وكما كتشوفوا لازلنا مواصلين معكم هذه الرحلة من أجل البحث عن الطفل الحسين المفقود لليوم الرابع على التوالي. وكما كتشوفوا حتى أيضا الإنزال الأمني ربما انخفض بشكل كبير مقارنة بالأيام السابقة، وغادي نحاولوا بطبيعة الحال أننا كل ساعة يعني وكل دقيقة باش أننا نعطيكم معطيات جديدة ونعطيكم بعض التفاصيل الجديدة، لأن هذه قضية يعني قضية ديالنا كاملين، قضية رأي عام وطني، والحسين ابننا جميعا وليس ابن دوار أيت حمو فقط، بل ابن المغرب ككل. فأيضا العائلة ديالو صراحة يعني نفسية ديالها متدهورة، نفسية ديالها جد منهارة، نتيجة يعني أنهم ولاو كيبحثوا لليوم الرابع على التوالي ولا أثر الحسين. السؤال المطروح يعني كنقولوا أين الحسين؟ أين اختفى الحسين؟ هل الحسين عنده علاقة بعصابة الكنوز ومافيا ديال البحث والتنقيب عن كنوز؟ فأيضا عناصر الدرك الملكي لا زالت تواصل التحقيقات ديالها واستجماع مجموعة من الأقوال والتصريحات مع كل ساكنة الحي وبطبيعة الحال كل ساكنة الدوار عفوا، وأيضا كل من يعني تحوم الشكوك حول علاقته بهذا الاختفاء الغامض. كنتمناو بطبيعة الحال أن يتم العثور على الحسين. ربما معنا أحد الأفراد ديال الأسرة ديالو اللي غادي يقول لنا الاسم ديالو بطبيعة الحال وآخر مستجدات. السلام عليكم، أنا اسمي عروق جامع. حاول ترفع الصوت ديالك. اسمي عروق جامع ومن عائلة وكريم الحسيني، تختفى اليوم 4 أيام، حنا كنقلبوا عليه 4 أيام دابا وما لقيناش. وشي كنسمعوا شي الناس في ال partage كيقولوا بأن تلقى مقتول، وداك الشيء هكذا. وهاد الناس اللي كيقولوا بأن تلقى مقتول خص يجبدوه لينا ولا يعرفوا، إلا عارفين عليه شي حاجة يجيو يقولوا لنا راه فين مقتول ولا فين كاين. وحنا باقي السي جامع ربما غادي نرجع معاك اللور شوية، يعني يعني الحسين كيقول بان ربما نص ساعة يعني خرجت الام ديالو باش انها تقلب عليه، يعني واش هاد النص ساعة يعني كافيه ان باش هاد السيد يخرج من الدوار؟ ما الله اعلم، هادشي فاش واحدين دابا هنا اش خارج من الدوار ولا باقي في الدوار، هذه هي اللي حيرنا لينا. وحنا دابا 4 ايام كنقلبوا في الدوار ما كاين حتى شي حاجة، اي دار قلبناها ما كاين. حتى الابحاث يعني شفنا بانها كتحوم فقط يعني في الدوار، يعني ما كيخرجوش برا ديال الدوار، شنو السبب؟ يعني واش كاين شكوك كبيرة؟ باقي شاكين في الدوار، كاين شي اثار بان خارج على برا باقي ما كايناش، باقي ما توصلناش عليها. يعني انتم عندكم شك بان الحسين باقي عندنا؟ داكشي اللي كاين، باقي مشكوكين هنا. وسمعنا بان ربما الطفل يعني زهري، يعني عيني فيهم ربما شي علامات. الله اعلم كل واحد شنو كيقول، جميع المحلات. ولكن انت كالعم ديالو شنو تقول لنا؟ اش غنقول لك، انا ما عارفش في داك الشيء. الناس اخرين كيقولوا بان راه وقيله زهري، وان حنا التحقيق بان باش هو زهري باقي ما عارفينوش حنا. ويعني هذه القضية ديال الاطفال الزهري يعني شفنا ولات مؤخرا كثيرة، داكشي اللي كاين، والناس باش ما خايفينش بان تكون شي عصابة ديال الكنوز هي اللي يقدر اي واحد قال لك شي حاجة يقدر، حيت الدري ما بانش ضروري واحد يقول لك شي حاجة يقدر تيقع، لان متى غتعرف شنو كاين الا تلقى الدري ديك الساعة باش تعرف شنو كاين. حاليا دابا باقي ما تلقاش الدري، ما عارفه شنو كاين. والام ديالو النفسية ديالها كي دايرة؟ واش غنقول لك، الام ديالو كما كانت الاول راه باقي. تسول السجاد شكون الصوت وريك شنو؟ سول السجاد. سير الام ديالو كي دايرة النفسية ديالها؟ الام ديالو بان 4 ايام دابا راه باقي مصدومة، حتى هي ما عارفه والو، ما فاهمه والو، ما شادة ضد مع شي واحد باش تقول راه بان راه عندهم اعداء ولا شي، ما كاين حتى شي حاجة. ما كتشوفش بان هذا اللي دا يكون يقدر يعني دراس مزيان الدوار؟ داكشي اللي كاين تدارس، ماشي يجي شي واحد راه في نص ساعة دي الدري راه ما ساهلاش هذا الدرس ولا هادشي اللي دار هكا، يعني مدروس، ما كاينش، ما فيهش شك، هادشي مدروسة وهادشي اللي كاين. شكرا. ربما معنا احد الاعمام ديال الطفل الحسين اللي غادي تحدث لنا بخصوص يعني هذا الموضوع. تشلحيت ولا تسول التعرف، هو باش يفهم كل شيء، حاول تسول التعرف باش كل شيء شكون غير المغرب كله صافي. يلا سير سول تشلحيت. ارفع الصوت منك باش يكشم الصوت. نحونا السيدة مسكينه افرخ هذا مزينة اللي تاكرنا السن السبت جوج والسن السبت بين نص ساعة لما كان أهلها الدرية مزينة مسكين مدرح غير اللي نورنتان. وراك نسكن لحسابك كدي يوقعوا الى دانا حلاما الحمد لله اللهم لك الحمد. ورجو دانا حكرا المشكل ودانا حكرا ال contraire غير ودانا اللي والو. السبت هاد غيلا جوج من السبت لحد الاثنين غاصديقة ثلاثة غاصديقة 3 و12 ياد وزال وصن 3 ولطيحي باين كرا لاطر ولا كرا الحاجة نشك ولا كرا الحاجة ما ستبعد. كان بان الدريه دي ربما لو كانت سول غير حدا حكرا ماني ما ربنا انتني غير كان ممكن راني الا غير حلا حوال ممكن راني الا غير حلا حوال غايدا اللي يحيى وقعنا ورتين انت موراس نسكرس الحساب نس وراك كيس نفكروك حقيقة. هار تتفوق الدراري ثم لا دار غير تلعبنا من زيك صباح هار كيحط زايد نسولا بيد مرغ نداع ورجو دار نحي لك المشكل ورجو دار نحي كشن كرانيان باش نشكو في الموقف هذاك. اما القضية اللي الموتور ما راه السنين القضية الموتور تنايك ما سيدي الوقت اللي تلاح مس نتقمي تسالي المسائل تصفل ديال الموتور يدور غير الوقت انا دارس الا الشكوك تفوق تفدا افروخ لاحت ارتساقصا كراي ناس تي بحري فوق يد عمي سلي دار ديكا ناس فوق صدوق سوا تجار سوا تجار تجار سوا تجار تجار سوا تجار نص على المكانة. ولكن ورا تسمى قلت بان مول الموتورات يعني ويمكن باش هي واد الدري نص ساعة يفوح دوار وتزرع حتى كريان. هو ما يمكنش يقدر اشكو نكون لا حلامان هذاك واش كاكرا غير هذيك غير دورات نتابعها. اشكو الدري حتى وتا تري تغوات ري تغويت. المهم لا غير كلام مسالة ماشي هو هذا. اما الدري انني ربما الناس شوية كانت ربما زهري. هو مدنا اللي تزراني نحل بورطابله كيسا طلبها ورا كل والدينا اللي تزراني انا كزهري ايكا ولاني اي طلبها دوني نغايا. ورت التنين عاود حنا سولنا الكل عاوده. هو ما تنين كنا نسولي غير على البورطابله تاع نسولي بنتنا اللي سوالني ياك سمت ايت مسا دباباس اللي ولينا انا كودي ورسن ور علمت المسائل. من العلامات كيسي اللي نساونا المدنات؟ هو بالرافن بزاف من بنادم ريتينا يعني تبين بانه يلقى زهري. هو غنا سنتين غنا منسفلي نكون حضر معكم. وتقصد يعني ربما تساوي كرا العصابة الكنوز. هو الله اعلم كلشي ممكن. اشكو الشغل هادو ريكي المسائل اللي حوال لان كنا غير الموقف هاد اللي حنضر كلشي ممكن. ورانا غير دورا غير كلشي ممكن. الحالة النفسية الام الاب من كتلقى الحالة النساء لا اله الا صافي لا اله الا مسكينه تحطم مسكينه ورتشا ورتسوا ورتقن ورتجمع هاد مدنا غير كلي كان ركات لا يعفو ربا ديرها ربا فروخات بخير وعلى خير الوالدين سوانا تيديرون هذا سي زايد ربي الخير ليس يكمل ربي الخير. هاد يسكر غير حالة الوالدين اللي فلاس تزانين مسكينه تحطمنا فلاس وانا مو يوقع المشكلات كريس نصلح قما كنا نساوى الغلال ناناك حقا غويدي سكا كيس نسكدو من عندنا والله العظيم وليت اللي كراني نحن الموقف هذا حوض لي الترانينا ما ياد لي كتنينا نكاتي الدريه دا التغرس انا ساعدي له كرا المعلومة اتنظر يسيمو تيساسي وقع كرا انا ساعدي له كرا المعلومة والله وريت لي تحل الموقف هذا اللي حنا لا نكون غير ديال نكسا الى نكسا كلهم مدنا اللي لا نحغيد والله وريت لي الموقف هذا برا تحسي تسكر غالي نصحوا ان شاء الله برا كيس تعذبت صغيكات اللي تسكرت مدنا المردس ادوارات غير هاد البلاصة اللي عرفتها السيدات الا نقيس اريت واكريمه كيس الا نديت عروقش اربدون الحلاوة اربدون اسميتو اربدون الحلاوة اربدون ما يخشن الحلاوة ارتبدون ما يخشن ارتبدون ان حلا واكريم رقست لنا عروقش ان حلا عروقش رقست لنا واكريم الحمد لله نكون هنوري اللي كرا المشكل. التحقيق ماني لكم غيلا هو التحقيق غيلا دا السلطة هاتي تفوص الناس نبرا تفوص برا رتلي نسلا غصد رتلي نحمس المقادير دولي نسي غير الصح. هو الله اعلم الاخبار نورتيس نسفل غيلا ولا 100% انني صحا. علاش بالضبط تفسونس المقابر؟ هو خصها تقلبنا الدريات مسكين خصها عندي كشما الوالدين اقرب الوقت باش حتى من الدنيا منين ندرى العقل في المسائل هذا دير تخطفنا حتى نتني. هذا ونسال ربي امين خير ان شاء الله يا رب. انتم اخواني الكرام كما سمعتوا على لسان الاعمام ديالو اللي صراحة يعني النفسية ديالهم منهاره جدا كما شفتوا معنا من خلال هذا البث المباشر ومن خلال يعني هذا التصريحات اللي خديناها بطبيعة الحال. فالكل ينتظر الوصول لمعلومه ربما تقودهم الخيط النابض يعني اللي ممكن انه. يوصل المكان ديال التواجد ديال الحسين. فالحسين ابننا جميعا، الحسين ابن المغرب العميق، الحسين ابن قرية نائية تتواجد بإقليم شتوكا آيت باها. فبطبيعة الحال الكل يتساءل أين اختفى الحسين في رمشة عين، لأن كما سمعتوا حسب القول ديال الأعمام ديالو اللي سمعتهم، وربما غادي نحاول أن نترجم لبعض الناس اللي كيكتبوا في التعليقات بأنهم ما كيفهموش الأمازيغية. فالعم ديال الحسين كيقول بأن الدري اختفى يعني في ظرف ما كايناش حتى نص ساعة، وكيتساءل يعني واش يقدر ان هاد الدري خرج من الدوار. ودابا الحدود الساعة يعني التحقيقات فقط كتشمل الدوار، يعني كتشمل الناس، كتشمل كل من له علاقة بهذا الدوار، وايضا حتى الابحاث بالكلاب المدربه، وايضا بالاستعانه بكل المعدات اللوجستيكيه، وايضا حتى عناصر الدرك الملكي. اليوم يعني كنشوفوا بطبيعة الحال فقط للامانة، بطبيعة الحال الامانة، فالعناصر الدرك الملكي ربما حتى السيارات ديالهم نقصات اليوم مقارنة بأول أمس و يوم أمس بطبيعة الحال. فما زالت هنا فقط بضع سيارات، أنتم كتشوفوا فقط في حدود 6 سيارات بعد ما كانوا أعداد كبيرة ديال السيارات، وأيضا عناصر كثيرة، وأيضا حتى القوات المساعدة. كنتمنى بطبيعة الحال من الكل باش أنه يكاتف الجهود من أجل إيجاد الحسين، من أجل أن هذه القضية ما تنساش، من أجل أن الحسين يتعرف يعني المكان ديال التواجد ديالو. فالعائلة ديالو يعني ما بقاش كتقدر على الكلام في هذه القضية، الأم والأب يعني لا زالت التحقيقات معهم، وأيضا ربما هم خارج الدوار الحدود الساعة حسب ما بلغ إلى علمنا، لأنهم حاولوا باش انهم يخرجوهم نوعا ما من هذا le stress ومن هذا الضغط اللي كاين في الدوار. واليوم القرية هادئة تماما كما ترون في هذه اللحظات. ففقط يعني حتى ايضا يعني الاعمام ديال الطفل الحسين يؤكدون بان هناك شكوك وتحوم مجموعة من الشكوك حول ان الطفل ربما عنده عيني يعني زهريين، حسب ما قال احد الاعمام ديالو بان احد الفقهاء وبعض يعني الناس اللي كيدرسوا يعني في الكتاتيب القرآني اخبره حينما شاهد الصورة ديالو بان ربما الطفل زهري، وربما يكون سقط يعني بين يدي عصابات ومافيات الكنوز. الا ان هذه كتبقى مجموعة من الفرضيات ومجموعة من الامور التي لم يتم بعد يعني اثباتها رسميا، في انتظار ما ستؤول اليه التحقيقات، وفي انتظار ما ستؤول اليه قادم الساعات من مستجدات بخصوص هذه القضية التي اسالت الكثير من المداد يعني، والكل ولا كيتحدث عليها حينما يتعلق الامر باختفاء الطفل في ظروف غامضة. الطفل يبلغ من العمر 4 سنوات، اعلن عن الاختطاف ديالو منذ الساعة 3 من زوال يوم السبت الماضي. لحدود الساعة لا أثر للطفل ولا أي علامة تدل المحققين وعناصر الضابطة القضائية تحت إشراف النيابة العامة من أجل كشف ملابسات وحيثيات هذا الاختفاء الغامض. هل يتعلق الأمر باختطاف أم اختفاء عادي أم شيء آخر؟ هل الطفل ذبح وقتل؟ هل الطفل لا زال هنا بأحد المنازل بالدوار؟ هذه كل مجموعة من الأسئلة وأخرى تنتظر إجابات في قادم من الساعات من طرف المحققين لكي يجيبوا عنها في ظل هذه التحقيقات التي تباشرها الضابطة القضائية، والتي لا زالت التحقيقات مسترسلة ومستمرة مع كل ساكنة الدوار وكل عائلة الحسين وكريم. فأملنا كبير ونعقد أمل على المجهودات الأمنية من أجل إيجاد خيط يقود إلى مكان تواجد الحسين. فنحن دائما نرابط هنا من قلب دوار أيت حمو بجماعة واد الصفا إقليم شتوكا آيت باها من خلال هذه المراسلة الصوتية ومن خلال هذا البث المباشر والذي أوردنا لكم من خلاله مجموعة من المعطيات ومجموعة من الحقائق التي تروج هنا بالدوار من أجل تنوير الرأي العام ومن أجل إماطة اللتام عن هذا القضية التي ربما تذكرنا بسيناريو عدنان، سيناريو نعيمة، إلا أننا لا نريد بتاتا أن يقع هكذا سيناريوهات. فكلنا أمل بأن يتم إيجاد الحسين. الحسين حي يرزق، وأن يتم العثور عليه في أقرب وقت بطبيعة الحال. فنأمل أن يتم بطبيعة الحال إرجاع البسمة والفرح لبيت الحسين وكريم، وأن تعود الأمور كما كانت بطبيعة الحال. فهذه هي المعطيات وهذه آخر المستجدات المتعلقة باختفاء الطفل الحسين. فأملنا كبير جدا ونحن متفائلون، ولا زال بصيص من أمل من أجل إيجاد الحسين حي يرزق. فأيضا حتى ربما الدوار أو الساكنة المحلية هنا ربما بدأت يعني كتستوعب الأمر، يعني فمنذ 3 أيام كان الدوار يعني مستنفر، وأناس تجدهم هنا وهناك يتحدثون عن هذه القضية، إلا أن اليوم يعني نرى بأن كل واحد يعني داخل المنزل ديالو، كل واحد سد عليه، كما كتشوفوا لا أثر للساكنة المحلية، كأن الدوار عاد إليه الهدوء بعدما بدأت الساكنة تستوعب هذا الأمر، ونتمنى خير إن شاء الله. فصراحة أمر محزن جدا أن تفقد أم فلذة كبدها، أن تفقد أم طفل من بين الأطفال ديالها. كنتمناو إن شاء الله أنه يتم الإيجاد ديالو عما قريب. إخواني الكرام، كنا هنا معكم من قلب دوار أيت حمو بإقليم شلوك أيت بها. إلى الملتقى في انتظار تفاصيل أخرى وحقائق أخرى سنوافيكم بها إن شاء الله.